وانا صابره وساكته وكنت مكوفه روحي، وكل مرة نسي نديباسي les problèmes اللي كانوا يديروهم لي، mais هاد المرة ما قدرت. هاد المرة شوفوا، تهديد كل يوم، السبان، اعطينا دراهم ولا نحطو تصاورك، ديري عاملي. شوفوا، قدما نحكي لكم ونشكي لكم قليل، قدرت. En plus على بالهم باللي انا انسانه يتيمة وحدانيه، ما عندي حتى واحد، خدامه على دارنا وخاوتي. انا شاطرة نخدم، مع بالكم بلي نخدم 8 10 خدمات en même temps، normal، ما عنديش كاع مشكل. دوك يعيطوا لي يقولوا لي ما يجبنا السلعه، روحي تخدمي vendeuse، نروح نخدم agent، نخدم في agence de voyage، نخدم في حانوت، نجيري restaurant، نخدم. انا انسانه قراني بابا طول عمري باش نخدم. انا انسانه ملي كنت صغيره، سمحوا لي، ما نحبش نخدم خدمة واحده، نحب هكا نخدم بزاف خدمات، نحب ننجح، نحب تكون عندي طوموبيل شابه، دار شابه، نحب نحوس بزاف، نحب les voyages. Bon، نخدم dans une agence de voyage اللي تسمح لي باش نحوس وقت ما تنفح لي، mais نحب d'autres destinations اللي ما عندناش في l'agence، نروح لهم، l'Europe، ماريكان، مكسيك، لندن. نحب نعيش. ملي كنت صغير عندي احلام وردية وعندي احلام dépasser ال budget تاعي، voilà. Donc mais هاد les derniers temps كاين ناس حبت تريبني، ما عجبهمش الحال كي راني عايشه فرحانه، كي انا عندي حياة وهما ما عندهمش. Malgré والله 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 يا من نهار بداو يمناسيوني ويلحقوني ويهضروا فيا ويديروا لي في مشاكل، les deux مع les quatre pages ديالهم، لحقوني عليهم des preuves اللي قادرين يدمروا لهم حياتهم. Mais انا ماشي تعيب، انا le but تاعي هنايا c'est نبارطاجي معكم le bonheur، des moments شابين، نقصروا، نضحكوا، تونسوني نونسكم، كي نقدر نفرحكم ب un cadeau نفرحكم، ندير لكم un contenu شباب، نديكم تحوسوا معايا، نديكوفريو des pays جدد، نعيشوا هذاك le bonheur ensemble. انا j'ai jamais eu هذاك le but تاع نبارطاجي la négativité ولا البكا ولا الحزن ولا les clashs ولا المشاكل. الناس اللي تباني من 2019، est-ce que كاش نهار جيت كلاشيت لكم انسان؟ Jamais، ce n'est pas mon délire. اذية الناس ليس هدفي. انا la positivité هي الهدف تاعي. علاش تشوفوني دائما نضحك؟ Même نكون مريضه، même نكون عندي مشكل، même نجي نضحك ونقصر معاكم، صح ولا لا؟ لا، mais cette période ما قدرتش، c'est plus fort que moi. والله ما قدرت، تأذيت بزاف بزاف بزاف. وكاين اللي راهم يقولوا لي فلانه دارت عليك وفلانه ما وقفتش معاك وفلانه درتي فيها الخير، وراهم يكذبوا عليك. Il faut comprendre واحد الحاجه، بلي انا عندي ربي سبحانه وتعالى برك. في الدنيا هذه كان عندي بابا وبابا دفنتو، à part ça ما عندي حتى واحد. ما تقوليش فلانه دارت عليك، فلانه دارت لك، ما راني مسحقه من حتى واحد يوقف معايا، كل واحد كتر خيره. هذه الحاجة الاولى. الحاجة ال deuxième، انا قلت لكم نهار العيد parce que نحترم، سمحوا لي، نحترم حرمه رمضان، ونهار العيد ان شاء الله نحط لكم كلش بلا détails، باش انا نقعد تحت التهديدات العباد كيما هادو. انا يا كاينه يا ما كاش، يا نعيش حره يا نموت. باش نعيش تحت رحمه الناس كيما هادو، لا. شوفوا تاني، انا راني حطيت كلش في الجهات المعينة اللي يلزم، وراني درت des avocats وكلش راهو في العداله. وال malheur انا كي رحت نشكي صبت باللي الناس بزاف راهي شاكيه بهاد ال groupe، ونهار العيد نعطيكم مزيد من التفاصيل. سمحوا لي بزاف، انا ماشي كاع le contenu تاعي ولا le but تاعي c'est نجي نحكي لكم story ولا ندير دراما. تعرفوني انا c'est pas mon délire دراما، انا ما راني تاع دراما، ما نحب نركب الموجات. Au contraire، الناس كاع تحب تركب في موجتي. معليش، انا نوكل ربي ونوكل محامي، واللي عنده حق عندي يجي يديه، وانا راح ندي حقي منكم. وشنو البنات، انا من 2019 وانا تحت التهديد، ومن 2019 وانا في المشاكل، ومن 2019 هما يديروا لي في هدات اللي ما قدرش كاع ما تقدرش تخيلوهم. كنت صابره وساكته. هاد المرة ما قدرتش نصبر، هاد المرة والله ما قدرت، خلاص لحقت لله، لا حول ولا قوة الا بالله.